حقيقة غير الصور. الحياة شكلها يعض من الرجل. خبط في الكرسي. سبحان الله، مراعي ان هو صغير وسايبه يعمل اللي هو عاوزه. وممكن يقعد بعض يعني هم مش بيعاملوا بمعاملته مثلا، لا. لا، والكلب الصغير ده ساعات يقعد زينه جامد. مش فاهم يعني لو فتح بقه وقفل عليه مش هيخلي فيه نفس. يا ابني هضربك، ما تقدرش. يا اسد.